السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله نعمل مع بعض رز بلبن. عندنا كده المقادير: نص كوباية من الرز، باكو فانيليا، نص كوباية من اللبن، سكر على حسب الاحتياج، ورشة صغيرة جدا من الملح. عندنا نص كوباية الرز، هنغسلها ونرفعها على النار مع مية تستوي. نضيف لها كده، انا رفعت الرز على النار. اول خطوة عملناها، معانا الرز على النار بالشكل ده، نديله رشة صغيرة كده من الملح. الملح بيظبط الطعم. الرز ده رز من اللي هو بياخد مية كتير، فانا رفعته بقى على النار وضفت له المية بالشكل ده ونسيبه يستوي كويس جدا. وبعدين نضيف له بقى اللبن والنشا وباقي المكونات بتاعتنا. ولو حابين نضيف لبن بودرة او كريم شانتيه مفيش مشكلة، بس احنا هنعمل حاجة كده اقتصادية يعني، مع انه مش اقتصادي ولا حاجة. اللبن الكيلو ب26 جنيه، فالحمد لله على كل حال. فقلنا كده نعمل رز بلبن، يعني تحلية كده بسيطة. ولو حابين بعد ما يستوي ندخله الفرن تحت الشواية، تمام، ندخله. مش حابين نغرفه كده وندخله التلاجة بقى يسقع، مفيش مشكلة برضه. معانا بقى الرز استوى بالشكل ده، نضيف له بقى باقي المكونات بتاعتنا. عندنا السكر على حسب الاحتياج، معانا معلقة من النشا، نضيف اللبن بقى لبن بخيره، يدي كده طعم حلو ودسمة للرز. اللبن سخن بحيث ان هو ما ينزلش على الرز، يبقى بارد وينزل على الرز. الرز بقى كده يبرد، يبقى معلقة نشا، واخر حاجة باكل فانيليا. معنا معلقتين من المية، عليهم معلقة كبيرة من النشا. دي مش مكملة معلقة، دي نص كمان. معلقة النشا، ما نكترش بحيث ان الرز بتاعنا كده يبقى كريمي، ما يبقاش تقيل قوي. لما نزود النشا الرز يبقى تخين قوي، لما كمان بيقعد بيبرد بيتقل. اخر حاجه هنضيفها الفانيليا، بس بعد ما نطفي على الرز نشيله من على النار ونضيف بقى الفانيليا. بس الفانيليا لما بتقعد على النار بتمرر والريحه بتاعتها بتروح. شوفوا القوام بدأ يتقل. اللي حابب بقى يحطه في طواجن الصغيره كده، طواجن الزبادي، ويدخله الفرن مفيش مشكله. ممكن نعمل شويه كده وشويه كده، شويه نحطهم في طواجن وندخله الفرن يتحمر الوش، بس احنا هيتحمر بدون اي اضافات. احنا عندنا اللبن بخيره، ففي طبعا نسبه قشطه حلوه يعني. ويبقى عملنا كده مع بعض تحليه كده حلوه اقتصاديه. نسيبه بقى 5 دقايق ونطفي عليه. الرز خلاص غلي معانا،
قوامه بالشكل ده. نسيبه بقى يبرد ويتقل بقى كده شويه وياخد قوام تقيل. بعد ما يبرد يبقى كريمي كده حلو يعني. وضفنا خلاص باكو الفانيليا، ونشيله بقى من على النار ونشوف ان شاء الله بعد ما يبرد. الرز بلبن بقى معانا بالشكل ده كريمي. واللي في الطاجن ده دخلناه الفرن، بس طبعا الجو سخن جدا، الجو حر جدا، فمش هينفع ناكله كده هو سخن قوي. انا غرفت بقى اطباق على قد ما هناكل، والباقي اخليه بالحله بتاعته زي ما هو وادخله التلاجة. هنيجي تاني يوم هسخنه ونغرفه في الاطباق، ونعمل له بقى اي صوص كده حلو على الوش. نعمل نحط عليه مانجا، شوكولاته، كراميل، اي حاجه. يبقى كده احنا عملنا لهم صنف حلو، بس ايه كان موجود عندنا في البيت. يبقى يعني ايه تغيير، يعني مثلا بدل ما نعمل النهارده وبكره الاطباق شبه بعضها، وهنغير شويه في الطبق، وكأننا عملنا لهم ايه وصفه جديده. جربوا بقى الرز بلبن، ان شاء الله يعجبكم. لو عجبكم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم.